السلام عليكم، كلشي بخيرين هانين. هذه فكرة جديدة ثاني، اللي بغى يخدم بالتقشيره يدير ليها réclame 10 دراهم. هاد التقشيره كيف كتعرفوا مشيت لكازا، كاينه في كازا، كاينه في درب عمر، وكاينه في كراج علال. هي مختلفة في الثمن، انا شريتها الثمن ديالها في الجملة راه ما بين 7 دراهم، 7 دراهم ونص، 8 دراهم. انت غادي تقداها، غادي تجيبها، غادي دير ليها 10 دراهم، ولكن تخالف فيها اللوان. هذه راه غليظة فوطه، وهاد الايامات كيف كنعرفوا حنايا كاين مناسبة ديال البرد الشتاء، هذه راه مطلوبه بزاف بالنسبة، راه كيلبسوها بزاف. هذه الاكثرية كيلبسوها بنات وولاد ورجال، كلشي تيلبسوها، حيت هذه كاين وقتها دابا. كيف قلت لكم في الجملة الثمن ديالها شحال، في الدار البيضاء كتقداها تجيبها تدير لها 10 دراهم réclame. وهي كيف كنعرفوا حنايا جميع هي هذه معروفة ب 10 دراهم في السوق، يعني غادي بنادم يتقدى معروفة 10 دراهم في السوق. غير كتبقى ما بين البيع ديالك راه هي هذيك البياسه فيها 2 دراهم، فيها 2 دراهم ونص، راه الله يجعل البركة. شوف على حساب شحال غادي تبيع، واش غتبيع ال quantité، واش غادي تبيع على حساب. شوف انت على البلاصة اللي انت غتحط فيها السلعة وكلشي. هذه كيف كتعرفوا دابا انا وريتكم هذه 10 دراهم réclame. غندوزو لهاد التقشيره هذه. هاد التقشيره هذه كتباع ال paquet، ال paquet فيها 12 حبه، فيها 12 حبه. هذه كتحتكر في السوق، هذه اصلا معروفة ما بين 35 حتى 40 درهم. وكل باكيطه بحال هذه اللي كتشوفوا دابا هي gris، هذه مخلطه فيها 3. هذه حتى هي التقشيره كيف كتعرفوا حتى هي راه عندها واحد البيع ديالها في شي شكل، هذه بيع ديالها شكل اخر. يعني الا بغيتي تسادو بحال هاد الباكيطه هذه اللي كتشوفها انت هي فيها 3، اما الا بغيتي تبيعها ب 10 دراهم كتمسلكك ب 10 دراهم بيعها، كانت 260 بيعها، 3 ب 300 ريال، يعني باقية فيها 3 غدير لها 300 ريال. ولا سلكاتك ب 10 دراهم دايرة، سلكاتك 260 دايرة. والبياسه الوحدة اللي بغيتي تقشيره وحده، بغا واحد يتقدى بياسه وحده ب 10 بوحده غادي تبيع عليه ب 5 دراهم. يعني بغيتي تسقط البياسه ب 5 دراهم، بغيتي تبيع 3 ب 300 ريال، ما سلكاتك 300 غدير ليه 260. ما سلكاتكش ونتايا عجباتك تاع 10 دراهم دير لها تاع 10 دراهم. كنتي كعارف راسك غتبيع ال quantité دير عليه 10 دراهم. المهم هي راه كتباع هي الاكثرية كتباع 3 ب 260، 300 ريال، 260 بياسه 100 ريال. وانت الا كانت سلكاتك انت ب 10 دراهم على حساب الثمن ديال الجملة ديالها، ما عليك الا ديرها حتى ب 10 دراهم. المهم هذا البيع ديالها راه هذه راه ما مقاداش في السوق. المهم كاينه 5 دراهم البياسه الحبة وحده، ولا بغيتي تبيع 3 مجموعين باكيطه وحده راه كاينه 300، كاينه 260. كيف كتشوفوا دابا ها هي السلعة كاملة محطوطة، غادي 10 دراهم والاخرى راه على حساب الاثمنه ديالها. الا كانت سلكاك 10 دراهم ديرها ليها، كانت سلكاك 260 ديرها ليها، كانت 300 ريال ديرها ليها. المهم بياسه ب 5 دراهم. شوف انت على حساب البلاصة اللي كتبيع فيها، البلاصة اللي انت حاط فيها السلعة وكتبيعها فيها. المهم حتى الفيديو اخر ان شاء الله.